السلام عليكم خويا الطلبه، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 2 واللي هو عباره على ابليكاسيون ديال لا ميثود دو في اس او بي ار. شفنا في الفيديو اللي قبل لا ميثود دو في اس او بي ار، عرفنا لي تيب دو لا موليكول ولا اللي تنسميو تيب دو في اس او بي ار، تعرفنا على لا فيغور دو ريبيلسيون اللي تنسميو بلاغونجمون دو لا موليكول، وتعرفنا على لي جيومتري دو لا موليكول وحتى لي زونغل اونتر لي ليزون. دابا غادي نحاولوا نشوفوا واحد لابليكاسيون ديال هذيك لا ميثود دو في اس او بي ار. غادي نحاولوا نشوفوا واحد المجموعه ديال لي موليكول اللي ممكن نتصادفوا معاهم، يعني غادي نحاولوا نشوفوا كاع لي كا اللي ممكن نطيحوا فيهم. اول موليكول اللي غادي نبداو بها هي لا موليكول دو سي او 2. بالنسبه لا موليكول دو سي او 2 قلت لكم قبل ما ندخلوا لا ميثود دو في اس او بي ار، اول حاجه كندير لا ستركتور دو لويس ديالي. بالنسبه لا ستركتور دو لويس ما غاديش نديروا كل وحده لا ستركتور دو لويس، غادي نحطها نيشان موجوده، يعني ما غاديش نخرجوها من الاول حيت ما غاديش يكفينا الوقت. يعني لا سي او 2 لا موليكول دو سي او 2 لا ستركتور دو لويس ديالها عندنا سي عنده 4 الكترون سيليباتير، عندنا الاكسجين عنده 2 الكترون سيليباتير و 2 دوبلي ليبر. هنا عندي الاكسجين 2 الكترون سيليباتير و 2 دوبلي ليبر. هادي غدير واحد ليزون مع هادي مع هادي مع هادي مع هادي، فوالا هادي هي لا ستركتور دو لويس. دابا غادي ندوزو لا ميثود دو في اس او بي ار. بالنسبه الى بغيت نطبق لا ميثود دو في اس او بي ار، اول حاجه كندير كنخرج تيب دو لا موليكول. يعني الا عطاني في لا كيستيون انه بغا تيب دو لا موليكول، تيب دو لا موليكول ديما كيتكتب عندنا على شكل ديال ا اكس ام او ان. ا هي لاطوم سنترال، بالنسبه لاكس هما لي زاتوم اللي دايرين ليا بلاطوم سنترال، العدد ديالهم ام. او لي دوبلي ليبر اللي دايرين بلاطوم سنترال والعدد ديالهم ان. فوالا يعني اللي تيهمني، بغيتي سواء دير هادي على هاد الشكل، بغيتي تجي تحط ليه مثلا هنا لاطوم سنترال هي سي، دير او العدد ديالها ودير او العدد ديالهم، ماشي مشكل، ولكن من الاحسن خليوها هكا، كتبدل غير ام وكتبدل ان. يعني هنا لاطوم سنترال عندي في هاد لا موليكول هي لو كربون. الكربون هنايا شحال دايره به من اطوم؟ دايره به 1 2، اذا هنا غتكون عندي ام ايكال ا 2. بالنسبه للدوبلي ليبر، شحال عندي من دوبلي ليبر؟ دايره بلاطوم سنترال ماشي اللي في الجناب. لاطوم سنترال هي هذه، شحال عندها من دوبلي ليبر؟ ما عندها حتى شي دوبلي ليبر. تسميهم لي دوبلي ليبر ولا تسميهم لي دوبلي نون ليون، وبالنسبه لهادو كنسميهم دوبلي ليون. فوالا يعني هادو ما عندها حتى شي دوبلي ليبر، وبالتالي عندنا زيرو. يعني اما نخليها هكا اما نحيد هاد الاو، ما عندي ما ندير بها، يعني زيرو راه ما كاين حتى شي حاجه. بغيتو تخليوها خليوها هكا باش يبان لكم شنو غادي نديرو. بالنسبه لا فيغور دو ريبيلسيون، اللي تنسميوه لارونجمون دو لا موليكول، قلت لكم ديما كنحسبوا ام بلس ان شحال كيساوي. يعني قلت لكم الا كان تساوي 2 راه عندي فيغور دو ريبيلسيون لينيير، الا كان ايكال 3 راه تريونغولير، الا كان ايكال 4 راه تيترايدريك، الا كان ايكال 5 راه بيبيراميد تريغونال، الا كان ايكال 6 تيكون عندي اوكتا ادريك. فوالا يعني هادو خصهم يكونوا محفوظين عندكم. يعني غادي نحسب ان بلس ان، ان بلس ان شحال تتساوي هنايا؟ 2 بلس 0 هي 2، وبالتالي هذه غتكون عندي لينيير. يعني هذه ما خص يكون عندي فيها حتى شي مشكل، خصني نكون حافظهم. بالنسبه لي جيومتري حتى هما تيتحفظوا. يعني بلي طحت في هذا الكا ديال لينيير عندي حاله وحده تيب دو يعني لا جيومتري دو لا موليكول باينه غتكون عندي لينيير. علاش؟ حيت تتكتب عندي على شكل ا اكس 2. قلنا الا كانت تتكتب على شكل ا اكس 2 راه غتكون عندي واحد الجيومتري اللي هي لينيير ولا دغوات. فوالا دابا غادي نشوف لا جيومتري كيفاش كترسم لينيير. يعني غتجيني على هاد الشكل نيت، يعني غتكون عندي لاطوم دو كربون سنترال هنايا، غتكون عندي اكسجين هكا، غيكون عندي هنايا دو ليزون واحد دو دوبلي ليبر عند الاكسجين. يعني غتكون عندي لا ريبريزونطاسيون ديال الموليكول غتكون عندي هكا حتى في 3 دي. فوالا بالنسبه لهاد لي دوبلي ليبر ما كيهمونيش. اذا هنايا بالنسبه لونغل الفا ايكال الفا هي هذه اللي بين ليزون ليزون، يعني هذه هي الفا راه ايكال 180 دوغري. فوالا
واحد القضيه نتفاهموا عليها. كاينين بعض الطلبه كيجي كيلقى كتقول لي ان التيب دو لا موليكول كيتكتب على شكل AXMEN. شنو كيدير؟ كيجي في هاد ام هادي كيحسب لي ليزون اللي دايرين بلاطوم سونترال. ردوا البال، ماشي لي ليزون اللي دايرين بلاطوم سونترال، لي زاتوم اللي دايرين بلاطوم سونترال. فوالا، يعني باش ما تلفش ديما خذ لي زاتوم اللي دايرين بلاطوم سونترال. ولا يراسطي واحد دوبل ليزون ولا تريبل ليزون، شنو كدير لهم؟ كتحسبهم ليزون وحده. يعني راه عندك غير بحال هنايا درنا جوج، واخا هما راه كاينه عندنا دو ليزون هي 4، هنا عندنا غير دو. فوالا، داكشي علاش درت لكم لا موليكول دو CO2 باش ما يبقاش عندكم هذا المشكل. الموليكول الثانيه اللي عندي هي AlCl3. فوالا، الا درت ليها لا ستركتور دو لويس، يعني اول سؤال تيجيك هو لا ستركتور دو لويس، غادي ديرو غادي يجيك على هذا الشكل Al. غادي نديرو واحد لاكيوم الكترونيك غتكون عنده، وغيكون عنده على هذا الشكل، يعني عنده Cl عنده 3 دوبلي ليبر، عنده هنايا واحد Cl عنده 3 دوبلي ليبر، وعنده واحد Cl عنده 3 دوبلي ليبر. فوالا، هذه هي لا ستركتور دو لويس. دابا غادي ندوزو لا ميثود دو VSEPR. هنا تيب دو لا موليكول ديما تيتكتب ليا على شكل ديال AXMEN. يعني انا غادي نحدد ام وغادي نحدد ان. بالنسبه للاطوم سنترال فين هي الالومنيوم. يعني الالومنيوم شحال دايره به من اطوم؟ 1 2 3. اذا عندي هنايا 3. بالنسبه ل لي دوبلي ليبر، لي دوبلي ليبر واش عندي دايره؟ عندي شي وحده في لاطوم سنترال؟ ما عنديش، عندي غير واحد لاكين الكترونيك. اذا هنا 0، يعني هذه بلا ما نحتاج انني نديرها. فوالا، الا حسبت ام، دابا ندوزو لا فيغور دو ريبيسيون. غير واحد الملاحظه، الا سولك على تيب دو لا موليكول ولا تيب دو VSEPR ديما كتكتبها على هذا الشكل AXMEN. الا سولك على لا فيغور دو ريبيلسيون ولا طلب منك لارونجمون دو لا موليكول، غادي يكون عندنا ديما اما لينيير ولا تريونغولير ولا اوكتايدريك ولا تيترايدريك ولا ببيراميد تريغونال، على حسب 1 بلس 1 شحال كتساوي. هنا عندي 1 بلس 1 شحال كتساوي، يعني 3 بلس 0 تعطيني 3، وبالتالي اش غادي يكون عندي؟ غادي تكون عندي واحد لا فيغور دو ريبيلسيون اللي هي تريونغولير. فوالا، دابا غادي ندوز لا جيومتري. لا جيومتري بالنسبه للحاله فاش تكون عندي 1 بلس 1 ايكال 3، شنو قلت لكم؟ تيكونوا عندنا دو تيب ديال لي موليكول، يعني سواء تكون عندنا AX3E0 سواء تكون عندنا AX2E1. هادو هما الامكانيات اللي ممكن. قلت لكم ديك النهار في لا فيديو اللي قبل، قلت لكم تكتب لنا على شكل AXMEN. يعني شنو تنديرو؟ ديما تنجي تنعطي لهاد ان كنعطيها في الاول كنعطيها 0 بحال هنايا، الثاني كنعطيها 1، ولكن خصني نبقى غادي حتى ما يبقاش، حتى هاد اكس هذا ما ينزلش على 2. يعني ديما خص تكون عندي هنايا 2 في الاخر، اخر وحده يكون فيها 2. اذا هنايا التيب اللي عندي دابا هو هذا، وبالتالي هذا اش من الجيومتري اللي غتكون عنده؟ غيكون عندي واحد تريونغل اللي هو ايكويلاتيرال. يعني هذه هي الجيومتري. فوالا، يعني الا دزنا وبغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون ديالنا كيفاش غادا تجينا؟ تريونغل ايكويلاتيرال، يعني غادا تكون عندنا على هذا الشكل. غتكون عندنا لاطوم سنترال هكا الومنيوم، غيكون عندي هكا هكا وهكا. يعني عندي هنا Cl 3 دوبلي ليبر، Cl 3 دوبلي ليبر، Cl 3 دوبلي ليبر. فوالا، يعني لا ستركتور ديالي غتولي تجيني على هذا الشكل. وبالتالي هنايا هاد لونغل هادي مع هاد لونغل مع هاد لونغل راهم تنسميهم الفا. هاد الفا كتكون ايكال 120 دوغري. فوالا، يعني شديتي 360 ودرتي ليها قسمتيها على 3 غتعطيك الفا ايكال 120 دوغري. يعني هادو راهم متقايسين، وهادي راه جات عندنا في واحد البلان. يعني لا موليكول ديالنا غتكون عندنا على هاد الشكل. فوالا، بالنسبه لا موليكول نيميرو 3 اللي عندنا هي SN2. فوالا،
بالنسبه لهاد لا موليكول يعني هاد الشيء غادي نحيدوه، غادي نخرجوا تيب دو لا موليكول لاتود دو في اس او بي ار تيتكتب عندنا على شكل ا اكس 2 ا اكس ام عفوا او ان، يعني ا اكس ام او ان غادي نحدد ام وغادي نحدد ان. لا ستركتور دو لويس ديال هاد لا موليكول كتكتب عندنا على هاد الشكل، يعني غتكون عندنا اس ان عنده واحد دوبلي ليبر و تيدير واحد دو ليزون مع دي زاتوم دو بي ار، عندهم هنا 3 دوبلي ليبر وعندي واحد البي ار عنده 3 دوبلي ليبر. هذه هي لا ستركتور دو لويس. دابا غادي ندير لا ميثود دو في اس او بي ار، يعني تيب دو لا موليكول كتكتب عندي على شكل ا اكس شحال من اتوم دايره بها 1 2، يعني ها هي 2 او شحال عندنا 1 دوبلي ليبر وحده، يعني غتكون عندنا ا اكس 2 او 1. هنا اش من فيغور دو ريبيلسيون اللي غتكون عندي بطبيعه الحال غادي نحسب ان بلس ان، ان بلس ان ايكال ا 3، بالتالي غتكون عندي حتى هي تريونغولير. ساليت دابا مع لا فيغور دو ريبيلسيون غادي نشوف لا جيومتري دو لا موليكول. جيومتري دو لا موليكول بكل بساطه غتكون عندي فورم، يعني عندي ا اكس 2 او 1 خصني نكون حافظها فورم اون في، فوالا يعني فورم اون في. كيفاش غادي ترجع عندي لا ستركتور ديالي؟ غترجع عندي على هذا الشكل، يعني غادي يكون عندي اس ان، غيكون عندي هنايا البير هكا عنده 3 دوبلي ليبر، عندي البير هنايا عنده 3 دوبلي ليبر، عندي واحد دوبلي ليبر تندير ليها على هذا الشكل هذا غتجيني هكا. بالنسبه لهنا كون ما كانتش عندنا هاد الدوبلي ليبر كيفاش كانت غتكون الموليكول؟ كانت غتكون لينيير بحال هادي، غتكون هكا، ولكن شكون اللي خلى ان تولي ليا كودي اون في ولا فورم اون في؟ يعني ولات عندها واحد لونغل هنايا الفا اللي هي انفيريور ا 120 دوغري، اللي خلى ان تولي بحال هكا هي هاد الدوبلي ليبر. فوالا قد ما كتكون عندي، يعني قد ما تيكون عندي دي دوبلي ليبر هنايا في لاطوم سنترال، قد ما هاد لي ليزون هادو اللي هما ليون، يعني لي دوبلي اللي هما ليون كيبداو يقربوا عند بعضياتهم، وهاد لونغل كتبدا تصغر. فوالا يعني هنايا غتكون عندنا الفا انفيريور ا 120 دوغري. دابا ندوزو لي تيب دو لا موليكول اللي تيكون عندهم ام بلس ان ايكال 4. غادي نبداو باول موليكول اللي هي سي اش 4، شفناها من قبل، يعني لا ستركتور دو لويس ديالها غتكون عندنا على هذا الشكل. سي عنده 4 الكترون سيليباتير، عندنا هنايا اش عندها الكترون سيليباتير، هنا واحد اش عندها الكترون سيليباتير، اش الكترون سيليباتير، اش عندها الكترون سيليباتير، هذا يدير واحد الليزون مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا وهذا مع هذا، هي لا ستركتور دو لويس. دابا غندوزو الميثود دو في اس او بي ار. تيب دو لا موليكول قلنا ديما كيتكتب على شكل ا اكس ام ان، اللي تيهمني انا هو نحدد ام ونحدد ان. بالنسبه لاتوم سنترال هي الكربون، هنايا اكس عندي شحال من اتوم دايره بي 1 2 3 4، يعني هنايا عندي 4. بالنسبه لي دوبلي ليبر اللي في لاطوم سنترال ما عندي حتى شي دوبلي ليبر، وبالتالي هنايا غتكون عندي 0. غادي نحسب ام باش نحدد لا فيغور دو ريبيسيون، غنحسب ام بلس ان، ام بلس ان هي 4 بلس 0 غتعطيني هي 4، دونك لا فيغور دو ريبيسيون غتكون عندي تيترايدريك. تيترايدريك ولا نقولو تيترا ايدر كيف كيف. بالنسبه لا جيومتري دو لا موليكول كتكتب عندي على هذا الشكل، يعني كنكون عارف انا بالنسبه الا كانت عندي فاش نكون الا كان في هذه الحالات ديال تيترايدريك عندي شحال من تيب دو لا موليكول؟ عندي ا اكس 4 او 0، عندي ا اكس 3 او 1. فوالا يعني مره كنعطي هذا 0، مره كنعطي 1، مره الاخرى غنعطي ا اكس 2 او 2، هذه هي الاخرى، يعني 3 تيب دو لا موليكول. اول تيب عرفناه هو تيترايدر ولا تيترايدريك. هنا جيومتري دو لا موليكول تيترا ايدر. بالنسبه لا جيومتري الا بغينا نرسموها هنايا غتكون عندي على هذا الشكل، يعني غادي نديرو ليها الا كنا فايتين قاريين لو ريبريزونطاسيون دو كرام غادي نديروها على هذا الشكل. غتكون عندي لاطوم سنترال هي سي، عندها ترسم هكا، تندير دو ليزون في البلان، تندير ليزون
اون افون دي بلون. هادشي غادي تشوفو في الشيمي اورغانيك ان شاء الله العام الجاي، الشيمي اورغانيك 1. يعني غتكون عندي هكا، وغتكون عندي واحد ليزون اون اغيير دو بلون. يعني هنايا غتكون عندي واحد الاش، غتكون عندي واحد الاش، غتكون عندي واحد الاش، غتكون عندي واحد اش. بالنسبه الا كانت عندكم بحال هادي مثلا، كانوا دايرين لكم، نحيدو دابا هاد لا ستركتور ديال لويس. الا كانت عندنا مثلا لقيتيهم دايرين لك هكا، تيكون داير لك مثلا على هاد الشكل لا موليكول ديالك، كيكونوا عندك هكا. هنا مثلا عندك اش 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 اش. هنا راه كتعرفها انها راه هي سي اش 4. علاش ديما الكربون ما كان هاد القنج هذا، هاد العقده هادي كتكون هنايا كنسميوها اش. الا كانت شي اطوم اخرى كيرسمها لك، ولكن الا كانت على هاد الشكل هنايا راه ما تنكتبوش السي، ما تنحيدوها بلا ما نكتبوها. يعني اوتوماتيكمون كنوليو عارفين ان هذه السي. هادشي غادي تشوفوا في الشيمي اورغانيك. يعني غنعطيكم كفكره، الا تحطت لكم شي موليكول هكا وكان فيها واحد العقده هنايا خاويه ما فيها حتى شي اطوم، عرف ان هذه راها واحد لاطوم دو كربون كاين هنايا الوسط. فوالا دابا غادي نشوفوا هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديالي اللي غتولي يعني لا موليكول عندي على هذا الشكل. دابا بالنسبه لي زونغل اونتر لي ليزون، هنا بين هاد ليزون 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 بحال يعني هاد الفا هادي شنو كتساوي لنا؟ ايكال ا 109.28 دوغري بالضبط. يعني ان هاد لي زونغل اونتر لي ليزون راهم قد وعندهم الفا ايكال ا 109.28 دوغري. هادشي كيتحفظ، يعني خصكو يكون عندكم في الراس. دابا غادي ندوزو لا موليكول نيميرو 2. شنو هي NH3. يعني هنايا غادي نديروها هنا NH3. غتكتب عندي تيب دو لا موليكول. المهم نديرو ليها لا ستركتور دو لويس هي اول حاجه. يعني غتكون عندي اش، غتكون عندها واحد دوبلي ليبر، غادي يجي مثلا واحد غادي يدير لنا على هاد الشكل. فوالا يعني في بلون هادي هي لا ستركتور دو لويس. دابا غندوزو لا ميثود دو في اس او بي ار. تيب دو لا موليكول يعني ا اكس كيفاش غتكون؟ يعني ا اكس شحال عندي 1 2 3، دونك 3 او شحال عندي مدوبلي ليبر؟ عندي 1. يعني هنايا غتكون عندي 1. فوالا دابا غادي نجي نحسب 1 بلس ان. 1 بلس ان 3 بلس 1 شحال؟ ايكال 4. دونك غتكون عندي واحد لا فيغور دو ريبولسيون اللي هي تيترا يدري. بالنسبه لا جيومتري دو لا موليكول كتكتب عندي على شكل ا اكس 3 او 1. غيكون عندي واحد الجيومتري اللي هي بيراميد تريغونال. فوالا يعني الا درت لي لا ريبريزونطاسيون لا موليكول ديالي كيفاش غادي تكون؟ غادي نرسم، غادي نحيد هادي، غتكون عندي بحال هاد الشكل. يعني ديما فين يكون عندك هاد 1 بلس 1 ايكال 4 حاول ترسم هاد الشكل هذا غتجيك ساهله. يعني عندي لاطوم سنترال سي، عندي هنايا واحد دو ليزون في لو بلان غادي نرسمهم هكا. غادي ندير واحد ليزون هنايا اون افون دو بلان، غادي نرسم واحد ليزون اون اريير دو بلان هنايا. فوالا غتكون عندي هنايا اش، غتكون عندي هنا اش، غتكون عندي واحد اش هنايا. هذا اللي غيكون هنايا غنديرو هو دوبلي ليبر. فوالا يعني هنايا غتكون عندي واحد لونغل الفا، يعني بين لي ليزون، يعني بين هاد ليزون هاد ليزون هاد ليزون هاد ليزون، وبين هاد ليزون وهاد ليزون يعني كاين واحد الفا اللي كدايره ايكال ا 107 دوغري تقريبا. حيت تحققوا من هاد لي فالور ممكن يكون عندكم في البوليكوب شي حاجه مختلفه، يعني ما مختلفينش بزاف، يعني بلس 1 ولا موان 1. غير هو كما سبقت قلت لكم، اما ندير لها على هاد الشكل ولا نجي لهنا وندير ليه واحد دوبلي ليبر غير هكا كيف يعني اللي بغيتو. من الاحسن ديروها هكا حتى هادي راها مزيانه. دابا تخيل معايا ان هاد لا موليكول كون ما كانش عندها دوبلي ليبر، كيفاش كانت غتكون لا جيومتري ديال هاد الموليكول؟ كان غيكون عندنا واحد الفيغور دو ريبولسيون اللي هي تريونغولار، وبالتالي كان غيكون عندنا هنايا في لا جيومتري يعني كتكتب لنا على شكل ا اكس 3 حيت عندها 3 اطوم دايرين بها. كانت غتكون عندنا واحد التريونغل اللي هو ايكويلاتيرال،
وبالنسبه للونغل الفا كانت غتكون ايكال 120. فاش دخلت عندنا هاد الدوبلي ليبر شنو دارت لنا الدوبلي ليبر؟ عفوا هنايا راه ان خسرتها، هنايا ان فوالا. يعني شنو دارت لنا الدوبلي ليبر؟ الدوبلي ليبر خلات ان هاد ليزون يحاولوا يقربوا عند بعضياتهم، بالتالي الفا نزلات لينا على 120 دوغري، ولات عندنا 107 دوغري. بالنسبه لا موليكول اللي عندنا ايضا عندنا اش دوزو. بالنسبه لاش دوزو لا ستركتور دو لويس ديالو كنعرفوها كتكتب، يعني سبقنا ودرناها، غتكون عندنا واحد الاو مثلا هكا اش هنا و اش هنا، فوالا هادي مزيان. هنايا غادي ندوزو دابا لا ميثود دو في اس او بي ار. بالنسبه للتيب دو لا موليكول، شوف تيب دو لا موليكول هنايا عندنا غيتكتب لنا على شكل ا اكس ام ان، تيهمني ام و تيهمني ان. يعني ام شحال غيساوي؟ اكس يعني دايرين لاتوم سونترال ديال الاكسجين 1 2، دونك دايرين به 2. بالنسبه ل شحال دايرين بها؟ لي دوبلي ليبر لي دايرين بلاطوم سونترال عندي 1 2، يعني هنا عندي 2 فوالا. الا جيت لا فيغور دو ريبيلسيون غادي نحسب لا سوم ديال 1 بلس 1 غادي يعطيني هو 2 بلس 2 هو 4، دونك عنده واحد لا فيغور دو ريبيلسيون اللي هي تيترايدريد. يعني دابا بقات لنا هذه هي الحاله الاخرى اللي عندنا. بالنسبه لا جيومتري يعني غتكون عندنا كودي اون في، فوالا، يعني ما تبقاش عندي على هذا الشكل، غتولي عندي واحد جيومتري يعني كودي اون في ولا فورم اون في. يعني كيفاش؟ يعني غتكون عندي قلت لكم في الماتسيبو يكون عندك لا سوم دو 1 بلس 1، يعني لا رسمها على هذا الشكل. يعني غتجي غدير واحد هنا عندي واحد لاطوم دوكسيجين غيكون هي السونترال، عندي هنايا دو ليزون نديرهم في واحد البلان، وغادي ندير هنايا واحد ليزون ان افون دي بلان، غادي ندير واحد ليزون ان اريير دي بلان باش يجيني داكشي زوين. هنا شحال عندي من دوبلي ليبر؟ عندي دو، يعني غادي ناخذهم هما هادو اللي كاينين في لو بلان باش يجيني ساهل داكشي. فوالا هادي هكا وهادي هكا، واخا ما درتهمش قد درت هادي كبيره شويه، حيدوها ونعاودو نرسموها. فوالا غتكون عندي هكا، عندي دو دوبلي ليبر وعندي دو ليزون هنايا، عندي واحد الاش هنا وعندي واحد الاش هنايا. دونك هذه هي لا ستركتور اللي ولات عندي جديده. هذه هنايا اوق حاولوا تصايبوها مزيان. فوالا دابا غادي ندير ليها لونغل الفا. بالنسبه لونغل الفا هي اللي عندي هنايا، هاد الفا هادي الفا غتكون عندي ايكال 104 دوغري، هنايا تقريبا 104 دوغري، وبالتالي لا موليكول غتكون عندي على هذا الشكل. دابا تخيلوا معايا كانت هاد الموليكول بلا هاد لي دوبلي ليبر، كانت غتكون عندها واحد لا فورم اللي هي لينيير، يعني واحد الجيومتري اللي هي لينيير، وبالتالي الفا شحال كانت غتساوي؟ غتساوي لنا 180 دوغري. شو هنايا الثاني نزلات، يعني ولات عندي 104 دوغري. فاش دخلوا عليها هاد دخلت عليها هاد الدوبلي ليبر ودخلت عليها الدوبلي ليبر، يعني جوج حاولوا انهم يخليو هاد لي دو ليزون هاد لونغل بين لي دو ليزون صغار. دابا غادي نشوفوا الحاله فاش تكون عندي 1 بلس 1 ايكال 5. هادي ما كنتش درتها لكم في الكور، دابا غادي نديروها ب لي زيكزامبل ديالها. اول موليكول اللي غادي نخدموا عليها هي بي ار 5. فوالا بالنسبه لا ستركتور دو لويس الا درتوها غتخرج لكم على هذا الشكل، غادي تخرج لكم لاطوم سونترال اللي هي الفوسفور هنا، لاطوم سونترال ديال الفوسفور. عندنا هنايا بير دو 3 دوبلي ليبر، هنا واحد بير عنده 3 دوبلي ليبر، هنا بير عنده 3 دوبلي ليبر، بير 3 دوبلي ليبر، وعندنا هنا واحد بير عنده 3 دوبلي ليبر. فوالا هذه هي لا ستركتور دو لويس، درتها انا هكا. بالنسبه للتيب دو لا موليكول، التيب دو لا موليكول تيتكتب ليا على شكل ديال ا اكس ام او ان، يعني غادي نشوف لاطوم سونترال هي هذه شحال دايره من هادي بها من اطوم، عندي 1 2 3 4 5، دونك ام ايكال ا 5. غادي نشوف لي دوبلي ليبر، دوبلي ليبر واش عندي على لاطوم دو الفوسفور؟ ما عنديش، وبالتالي هنا غيكون عندي زيرو، يعني لا داعي نكتبوها نحيدها، غتبقى عندي ا اكس 5.
لا فيغور دو ريبولسيون ولا لاغونجمون دو لا موليكول شنو كندير؟ كنجي كنحسب قلنا 1 بلس ان، 1 بلس ان هي 5 بلس 0، بالتالي غتعطينا هي 5. اذا الا كان 5 اوتوماتيكمون خصك تعرف انه راه واحد البيب بيراميد تريغونال. فوالا. بالنسبه لا جيومتري دو لا موليكول فاش تكون عندنا على شكل ا اكس 5 كنقولوا انها عندها واحد الجيومتري ديال بيب بيراميد تريغونال. فوالا هنا ما عندنا حتى شي مشكل فيها. دابا الا بغيت نرسم لا موليكول ديالي كيفاش غادي نرسمها؟ لا موليكول ديالي غيكون عندي لاطوم دو فوسفور هنايا، تيكون عندي 3 ليزون كاينين في لو بلان هكا، يعني هما كاينين في هذا البلان هذا، وعندي واحد جوج ديال لي ليزون، وحده غتكون اون افون دي بلان غتكون هكا، وحده غتكون اون اريير دو بلان هكا. فوالا يعني هادي بير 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 هنايا بير بير. فوالا هذه هي لا موليكول ديالي. بالنسبه لهاد الليزون وهاد الليزون وهاد الليزون راهم كاينين في لو ميم بلان هكا، يعني وهذايا واحد لاكس اللي غيكون بيربونديكولار. يعني كيفاش غادي يكون جاونا هادو؟ يعني غادي يكونوا عندنا واحد لو بلان هكا، هاد الليزون غادي يكون عندي على هاد الشكل، وبالنسبه لهاد لي دو ليزون غيكونوا تابعين لهاد لاكس، يعني غادي يكونوا بيربونديكولار على هاد لو بلان. خربقت انا شويه، المهم غتكون واحد بيربونديكولار حتى هنايا. فوالا يعني حتى لهنايا مزيان. دابا غادي نولي نهضروا على جوج ديال لي زونغل، دي زونغل الفا ودي زونغل بيتا. لي زونغل الفا بين هاد الليزون وهاد الليزون، ولا بين هاد الليزون وهاد الليزون، ولا بين هاد الليزون وبين هاد الليزون، يعني بين هادي مثلا غادي ناخذ انايا ناخذ انا بين هاد الليزون وهاد الليزون، هادي كامله تنسميها الفا. بالنسبه للالفا غتكون عندي في هاد الحاله ايكال 120 دوغري. لونغل الثانيه غادي نهضروا عليها هي بيتا، ايكال بيتا هي لي اشنو يعني لي ليزون اللي تنتميو لهاد لو بلان اللي عندي هنايا مع لهاد لي زاكس اللي هنا، يعني هادي الى هاد ليزون مع هادي شحال غتكون عندي هنايا بيتا، هادي هي بيتا شحال غتكون تتساوي ايكال 90 دوغري. فوالا يعني اي ليزون من هادو، هاد الليزون لهاد الليزون لهاد الليزون تاخدها مع واحد الليزون من هاد لو بلان من هاد لاكس عفوا، يعني راه انه كاين واحد لونغل ديال 90 دوغري. هادشي اللي عندنا فيها. دابا غادي نشوفو لا موليكول الثانيه اللي عندي هنا هي اس اف 4. فوالا بالنسبه لهنا غادي اس اف 4 غادي نديرو لا ستركتور دو لويس هي الاولى، غادي تكون عندنا اس هكا، غيكون عندها واحد دوبلي ليبر، وغيكون عندنا اف، عندي واحد الاف هنا، عندي واحد الاف هنا، وعندي واحد الاف هنا، وعندي واحد الاف هنا. هذا عنده دوبلي 3 دوبلي ليبر في هاد لي اف. حتى لهنا مزيان. دابا هادي هي لا ستركتور دو لويس. غادي ندوز دابا ندير تيب دو لا موليكول. تيب دو لا موليكول كيتكتب ديما على شكل ا اكس ام او ان، يعني ان شحال كتساوي. هنا عندي شحال من اطوم دايره بالاتوم سنترال 1 2 3 4، دونك هنايا 4. بالنسبه لان شحال عندي من دوبلي ليبر في اد اس؟ عندي 1. ها هي انا عندي غير وحده، وبالتالي هي هذه. يعني الا درت لا سوم ديال 1 بلس 1 غيعطيني هو 4 بلس 1 اللي هو 5، وبالتالي غيكون عندي واحد البيب بيراميد تريغونال. بالنسبه لا جيومتري يعني عندي لا موليكول ديالي كتكتب على شكل ا اكس 4 او ا، يعني غيكون عندي واحد تيترايدر irrégulier. فوالا يعني الا رسمت لا موليكول ديالي غتجيني بحال هاد الشكل، غير هو غيكون عندي واحد
اللعيبه يعني غادي نشد هاد لا موليكول غادي تحطها بنفس النيت. يعني عندك اس هنايا، عندي 3 ليزون غادي ديرهم في لو بلان، غتشد غدير واحد ليزون اون افون دي بلان هي هادي، وغتاخد وحده اون اغيير دو بلان غيكون هكا. يعني هنايا عندي واحد الاف عندها 3 دوبلي ليبر، عندي واحد الاف هنا عندها 3 دوبلي ليبر، عندي واحد الاف عندها 3 دوبلي ليبر، وعندي هنا واحد الاف عندها 3 دوبلي ليبر. فوالا يعني هنايا نحيدو هادي نديروها هنا. فوالا يعني وهادي اللي بقات ليا غادي نديرها هي دوبلي ليبر. ديما تناخد وحده من البلان باش نديرها دوبلي ليبر كتجيني مزيانه. فوالا يعني ان هاد دوبلي ليبر مع هاد ليزون ومع هاد ليزون كاينين في لو ميم بلان. اذا هنايا هاد لونغل اللي غادي نهضر عليه دابا، ما غاديش نهضر على لونغل بين هاد ليزون اف وهاد دوبلي ليبر. الدوبلي ليبر ما كنهضرش على لونغل بينه وبين ليزون، كنهضر على ليزون. يعني الالفا غتكون عندي هنايا، يعني هادي هي الفا. هاد الفا شحال غتكون؟ يعني غتكون انفيريور ا 120 دوغري، حيت دخلت عندنا واحد دوبلي ليبر غادي تخلي ان هاد لي دو ليزون تيقربوا من بعضياتهم. فوالا يعني تيكون عندهم واحد لونغل اللي صغيره شويه كتنزل على 120 دوغري. وعندي واحد لونغل بيتا اللي غتكون عندي بين شنو؟ بين هاد اف وبين هاد اف، يعني بين هاد الليزون وبين هاد الليزون، ولا بين هاد الليزون وهاد الليزون، ولا بين هاد الليزون وهاد الليزون، ولا بين هاد الليزون وهاد الليزون. يعني غادي تكون عندي بيتا اللي هي مثلا هادي غتكون عندي راه انفيريور ا 90 دوغري. موليكول نيميرو 3 غتكون عندي هي بير اف 3. فوالا بالنسبه لهنا اول حاجه غادي نديرو لا ستركتور دو لويس. لا موليكول غتكون عندي على هاد الشكل، لاطوم سنترال باينه هي البير، حيت الفليور بلو الكترونيغاتيف. يعني هنايا غيكون عندي البير عنده دو دوبلي ليبر، وعندي هنايا اف دو 3 دوبلي ليبر، اف عنده 3 دوبلي ليبر، وعندي هنا واحد الاف عنده 3 دوبلي ليبر. فوالا هي لا ستركتور دو لويس. الا صايبتوها وقاديتوها مزيان غادي تخرج لكم هي هادي. يعني تيب دو لا موليكول غادي تعطينا هنا ا اكس ام او ان. ام شحال كتساوي؟ عندي 1 2 3، دونك هنايا 3 مبقاش عندنا فيها مشكل. ان شحال عندي؟ 1 2، اذا هنا 2. يعني في لا فيغور دو ريبولسيون غيكون عندي واحد البيب بيراميد بحال الاخرين تريغونال. يعني حنايا دابا باقيين خدامين غير في ان بلس ان ايكال ا 5. يعني غيكون عندي واحد البيب بيراميد تريغونال، وبالتالي لا موليكول ديالي يعني لا جيومتري دو لا موليكول غتكون عندنا فورم اون تي، تكون على شكل تي. فوالا يعني الا بغيت نرسمها غادي تجيني على هذا الشكل. يعني غيكون عندي غنرسمها بنفس الطريقه. يعني غيكون عندي البير هنايا، غيكون عندي هنايا واحد هكا هكا هكا، غيكون عندي واحد ليزون اون افون دي بلون، وغيكون عندي واحد ليزون اون اغيير دي بلون. يعني عندي شحال من اف 1 2 3. يعني غادي نديرهم هنايا، غتجيني وحده هنا بير شحال عندي من دوبلي ليبر؟ عندي 2. يعني غتجيني 1، غتجيني وحده هنايا 2، وتجيني وحده هنا 3. هادو اللي هنايا كيفاش غادي ندير ليهم؟ يا اما كاين اللي كيجي كيدير ليهم هكا، يعني وكيفهمهم البروف انهم دي دوبلي ليبر، يعني كيدير لهم غير هكا. هادي حتى هي مزيانه. ولا تجيو تاخذهم بهذا الشكل، تجي دير لنا وحده هنايا غير باش ما نعقدوهاش مزيان. يعني كاين بزاف ديال الطرق باش انكم تقدروا ترسموهم. يجي وحده هكا وتجي وحده هكا. فوالا يعني حتى بهذا الشكل راه مزيان. ولكن هنايا يعني شحال غتكون عندنا من لونغل ما غتبقاش عندي الفا، غتبقى عندي غير بيتا، حيت ما عنديش الفا اللي غتكون بين واحد ليزون وهاد ليزون. واخا هادي وهاد الجوج راه عندي في لو ميم بلون، ولكن راه ما غاديش نهضر على لونغل الفا. هنا غادي نهضر على لونغل بيتا، ولا نقدر نسميها الفا. غير هو انا قصدت لكم يعني هنا بين هاد البي ار وهاد لي دوبلي ليبر ما غاديش تكون واحد لونغل، ما كنهضروش عليها. اللي كنهضروا عليها هو اللي بين هادي وهادي، ولا اللي بين هادي وهادي. هادي راها
هي غادي نسميوها مثلا، انا بغيت نسميها الفا ولا بيتا، يعني نسمي هادي بيتا ونسمي هادي بيتا، راهم كيف كيف، هادي قداك هادي، يعني غتكون عندي هنايا بيتا كي دايره راها انفيريور ا 90 دوغري. بالنسبه لا موليكول اللي عندنا الاخرى في هذه الحاله ديال ام بلس ان ايكال 5، عندنا هي اكس او اف 2. فوالا، يعني هنايا غتكون عندنا لا ستركتور ديالنا، غنديرو لا ستركتور دو لويس بعدا ديال هاد لا موليكول. يعني غتكون عندنا اكس او هي لاطوم سنترال، غيكون عندها 3 دوبلي ليبر على هاد الشكل، وغيكون عندنا واحد اف هنايا، وغيكون عندنا واحد الاف هنايا، دو 3 دوبلي ليبر. هادي هي لا ستركتور دو لويس. دابا غنديرو التيب دو لا موليكول، يعني عندي ا اكس او، يعني اكس شحال من اكس عندي 1 2، يعني هنايا 2. بالنسبه لي دوبلي ليبر او عندي 1 2 3، يعني هنايا 3. فوالا، يعني اش من فيغور دو ريبيلسيون غتكون عندي ببيراميد تريغونال. هنا في هاد الحاله فاش عندي ا اكس 2، يعني اش غيكون عندي؟ غتكون ا اكس 2 3، يعني غتكون عندي هنايا لا فورم اللي هي لينيير. فوالا، وبالتالي لا موليكول ديالي كيفاش غادي تكون عندي لا موليكول ديالي على هاد الشكل، يعني نفس هادي غادي نجيبها، يعني غتكون عندي واحد اكس او، غيكون عندي هنايا 3 دوبلي كاين هنايا في البلون، عندي هنايا قلنا واحد ليزون اون افون دي بلون، واحد ليزون اون اغيير دي بلون. هنا باش تعلموا كيفاش ترسموا، غادي نحط هنايا مثلا الاف هنايا 3 دوبلي ليبر، غادي نحط واحد الاف هنا عنده 3 دوبلي ليبر. هنا شنو عندي 3 اف اكس ا عنده 3 دوبلي ليبر، يعني 3 دوبلي ليبر غتجيني وحده مثلا هنايا تكون عندي على هذا الشكل، غيكونوا عندي هادو غادي نرسمهم حتى هما هكا، تكون عندي هادي دوبلي ليبر وندير الدوبلي ليبر الاخرى اللي هنايا. يعني غير الاولى الا كنت تعرف ترسمها تعرف ترسم الاخر. يعني فوالا، هي هادي لا ستركتور، يعني هادي وهادي وهذا كاينين في لو ميم بلون، وبين يعني لونغل الفا فين غتكون عندي ولا بيتا، يعني غتكون عندي هنايا. تقدروا نتوما تسميوها هادي كاع نسميوها حنا الفا باش ما تخرقوش، وهادي حتى هي غادي نسميوها الفا، يعني الفا هنا ايكال 180 دوغري. فوالا، يعني هذه هي لونغل الفا. نشوفوا الحاله فاش يكون عندي 1 بلس ان ايكال ا 6. هنا قلنا لا فيغور دو ريبيسيون كتكون عندي اوكتايدري. غنشوفوا لا بروميير موليكول اللي غنديرو، غادي نخدموا على لا موليكول الاولى اللي هي اس اف 6. فوالا، هنايا تيب دو لا موليكول، يعني غادي نديرو ستركتور دو لويس هي الاولى، يعني غتكون عندي اس، غيكون عندي هنايا عفوا نحاولوا نديروها، غتكون عندي اس هكا، يكون عندي هنايا 1 2 3 4 5 6. فوالا، هنايا غتكون عندي اف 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 اف. هذه هي لا ستركتور دو لويس. غادي نجي ندير دابا، غادي نحط دابا تيب دو لا موليكول ا اكس ام او ان، يعني ام شحال كتساوي اكس، عندي 1 2 3 4 5 6، يعني ا اكس 6 او ما عنديش، يعني ما عندي حتى شي دوبلي ليبر، وبالتالي غتكون عندي زيرو. يعني الا درت لا فيغور دو ريبيسيون حسبت 6 بلس زيرو غتعطيني هي 6، وبالتالي غيكون عندي واحد فيغور دو ريبيسيون اللي هي اوكتايد ولا اوكتا ادريك. فوالا، بالنسبه لا جيومتري دو لا موليكول، يعني هذه ا اكس 6 ما عندي حتى شي دوبلي ليبر، وبالتالي غتكون عندي اوكتا ادريك. فوالا، دابا الا بغيت نرسم هاد لا موليكول ديالي، يعني غيكون عندي اس هنايا، فاش يكون عندك 6 هاتا غتجي عندك واحد جوج بحال لاكس هنايا، واحد غديرو اون اغيير دي بلون، واحد غديرو اون افون دي بلون. هاك، يعني هنايا غدير واحد اون افون دي بلون،
وهنا غيكون عندك واحد اون اغيير دو بلان. فوالا هنايا غادي نديرو غتكون عندي واحد الاف عندها 3 دوبلي ليبر، اف عندها 3 دوبلي ليبر، عندي هنايا اف وعندي هنايا اف اف وهنايا اف. فوالا هادي هي لا موليكول هكا غتكون. لان هاد لا ستركتور دو لويس غادي نحيدها دابا مبقاتش خدامه ليا، انا غادي نولي خدام في 3 دي، يعني غتولي عندي على هاد الشكل لا موليكول ديالي، وبالتالي غتكون عندي 4 ليزون في لو ميم بلون، هادي وهادي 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 غيكونوا عندي في لو ميم بلون، يعني كاينين هكا. عندي لو بلون هو هذا، عندي 4 ليزون هما هادو، وعندي 2 ليزون هادي وهادي غيكونوا عندي هكا. باش تفهموها مزيان. هنا غادي نهضروا عاوتاني على جوج ديال لي ليزون، غادي نهضروا على هاد ليزون، على عفوا دو اونغل. عندنا نهضروا على هاد لونغل هادي اللي بين هذا وهذا، ولا بين هذا وهذا، ولا بين هذا يعني راهم قد قد. وغادي نهضروا على هاد لونغل بين هاد لاكس وهاد لو بلان، يعني هادي غنسميوها الفا وهادي غنسميوها ايضا بيتا. غير هو هنايا الفا ايكال هنايا غتكون عندنا هي 90 دوغري. بالنسبه للبيتا حتى هي غتكون عندي 90 دوغري. يعني الفا هي هادي ولا هي هادي، حتى هادي راه الفا، ولا هي هادي ولا هي هادي. بالنسبه للبيتا هو اللي بين لاكس وبين هاد لي ليزون هادي، يعني سواء بين هادي وهادي، يعني عندي هنايا بيتا، ولا بين هادي وهادي، يعني هادي راه بيتا، ولا مثلا بين هاد اف وهادي راه بيتا، ولا بغيت انا بين هاد اف وهادي راه بيتا. يعني هنايا غتكون عندي بيتا 90 دوغري. لا موليكول الثانيه اللي عندنا هي غتكون عندي اي، نديرو هنايا اي اف 5. الا درت لي لا ستركتور دو لويس غتجيني على هذا الشكل، غتجيني اي عندها واحد دوبلي ليبر وغيكونوا عندي لي اف هنايا. لي دوبلي ليبر ديالهم. فوالا هادي هي لا ستركتور دو لويس. راه نديرو دابا تيب دو لا موليكول ديالنا، يعني غادي تكون عندي ا اكس او، يعني اكس شحال عندي 1 2 3 4 5، وبالتالي هنايا عندي 5، او عندي 1 يعني دوبلي ليبر وحده، وبالتالي هي هادي. يعني الا درت لا فيغور دو ريبيلسيون تعطيني اوكتايدريك، يعني 5 بلس 1 ريغال 6. اذا غادي نجي بالنسبه لا جيومتري ديالي غيكون عندي واحد البيراميد اباز كاري. غير تكتب لي على هذا الشكل، هادشي تيتحفظ. فوالا بيراميد اباز كاري. فوالا الا بغيت نرسمو حتى هو غادي يجيني بحال هذا الشكل نفس الشيء، يعني غادي يكون عندي هنايا غتكون عندي اي هي لاطوم سنترال، يكون عندي هاد لي دو زاكس، غيكون عندي هنايا واحد لا ليزون اون اريير، غيكون عندي هنا واحد ليزون اون افون، ليزون اون افون، ليزون اون اريير. فوالا فوالا هنايا كيفاش غادي يكون عندي، يعني غتكون عندي ناخدو شحال عندي من اف، عندي 5، يعني غتكون عندي واحد الاف هنايا، غتكون عندي واحد الاف هنايا، غيكون عندي واحد الاف هنايا، اف هنا. فوالا وهنايا في هادو يعني غتكون عندي اف هنا مثلا، ولكن هذا غادي نرجعو دوبلي ليبر. فوالا نرجع هذا دوبلي ليبر باش نتهنى منه. اذا دابا شحال غتبقى عندي في لونغل، يعني ان الفا غتولي عندي انفيريور ا 90 دوغري، يعني الفا بين هادي وهادي وبين هادي وهادي وبين هادي وهادي وبين هادي وهادي غادي يولي عندي انفيريور ا 90 دوغري. بالنسبه لونغل بيتا يعني هادي الفا، بالنسبه لبيتا مثلا بين هادي وهادي هادو هما الفا، عفوا بيتا غتكون عندي حتى هي انفيريور ا 90 دوغري.
فوالا. بالنسبه للموليكول اللي غادي نخدمو اللي هي الاخرى، تقريبا هادو هما الحالات الممكنه كاع، هادي هي اخر موليكول تقريبا وصلنا ليها، هي اكس او اف 4. فوالا. هنا بالنسبه لا ستركتور لا ستركتور دو لويس غتكتب عندي على هاد الشكل. يعني غادي نحيدو هاد الشيء، نحيدو هاد العجبه هذا. يعني غادي يكون عندي اكس او، غادي يكون عنده دو دوبلي ليبر، وغادي يكون عندي اف هنا، اف هنا، اف هنا، ويكون عندي واحد الاف هنايا. يعني عنده 3 دوبلي ليبر، 3 دوبلي ليبر، 3 دوبلي ليبر، 3 دوبلي ليبر. فوالا. هنايا فوالا، هادي هي لا ستركتور دو لويس. انا نديرو ليها دابا، غادي ناخدو هادي. يعني عندي اكس شحال 1 2 3 4، غادي تعطينا 4. هنايا او شحال عندي من وحده 1 2، يعني 2. الا حسبت 1 بلس 1 4 بلس 2 يعني غتعطيني هي 6، وبالتالي راه اوكتايدر ولا اوكتايدريك. هنايا بالنسبه لا جيومتري، اش من جيومتري غتكون عندنا هنايا؟ غيكون عندنا بلون كاري. فوالا. يعني دابا غادي نرسمو لا موليكول ديالنا، غتجينا على هاد الشكل. يعني غادي ناخدو كما العاده، غادي نجي غنديرو اكس او، غيكون عندنا واحد ليزون هكا، غتكون عندنا واحد الوحده اون اغيير، تكون عندنا واحد الوحده اون افون دي بلون، اون افون دي بلون، اون اغيير دي بلون. فوالا هكا. يعني شحال عندي من اف؟ عندي 4، غادي نديرهم هنايا اف اف. انا تنعطيكم الطرق السهله الرسم، شي طريقه اسهل ديروها. فوالا. دابا ولات عندي هنايا، يعني هاد الجوج اللي بقاو لي هنايا غادي نديرهم دي دوبلي ليبر. هادي هنايا وغادي ندير هادي هنايا، هادو دي دوبلي ليبر، ولا ندير دي تيري دي بار كما قلت لكم. فوالا. يعني هادي هي لا موليكول ديالي، وبالتالي هنايا اش غادي يبقى عندي بالنسبه لي زونغل؟ ما غاديش نبقى نهضر على بيتا، غادي نبقى نهضر غير على الفا. يعني بين هادي وهادي، ولا بين هادي وهادي، ولا بين هادي وهادي، ولا بين هادي وهادي. يعني هاد الفا، الفا ايغال شحال؟ عفوا انفيريور ا 90 دوغري. فوالا.